اهلا بيكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده جايب لكم جنب ناس كتير كانت بتسال عليه، وهو بديل الخشب وبديل رخام للشاشه. وزي ما حضراتكم شايفين ده الشاسيه اللي بيتعمل، اللي الناس بتحتار فيه. بيتعمل بالطريقه اللي حضراتكم شايفينها. النجار بيجيب لوح خشب وبيبدا يصممه، وده يعني حسب كلام العميل كلفه 800 جنيه. جاب نجار عمله بالخشب بكله 800 جنيه. الشاسيه البارز اللي بيبقى وراه ليد نور. بعد كده بنبدأ احنا ناخد مقاس اول شريحة، وممكن تقطعها بالصاروخ او ممكن تقطعها بصفيحة المنشار، فانت عندك حلين ممكن تشتغل بيهم. بعد كده لو في علبة كهرباء ببدأ اعمل لها خلع زي ما حضراتكم شايفين كده، وبالقطر بفصل يعني بصفيحة المنشار وبعمل بالقطر بتدينا الشكل ده. وعلب الكهرباء بتبقى فوق بديل الخشب وبديل الرخام. مفيش حاجة اسمها توسع علبة الكهرباء وتسقطها جوه، مفيش الكلام ده. أي علبة كهرباء بتبقى خارجية وشكلها بتبقى متقفل على حاجة وشكلها شيك. بنبدأ نحط السيليكون زي ما حضراتكم شفتوا، بنبدأ نقفل شريحة شريحة زي ما حضراتكم شايفين كده. وبعد كده بنبدأ نعمل خلع للشاشة البارزة. طبعا اللوح الخشب دوت 20 سنتي. ال20 سنتي في الوقت ده عامل 300 جنيه. زي ما حضراتكم شايفين بنبدأ نعمل خلع للجزء الداخلي اللي هيبقى فيه الليد. وبعد كده بناخد شريحة شريحة في الأماكن الصغيرة دي، وغالبا ما بتبقاش مقاس واحد لأن الجناب بنسبة كبيرة مش بتبقى مظبوطة. فأنت بتقيس شريحة شريحة وبتبدأ تحط لها سيليكون وبتركبها. وطبعا بتدخل من الجنب، مش هينفع تدخل من فوق أو طريقة غير كده. تبدأ زي ما حضرتك شايف كده تثبت شريحة شريحة. طبعا الحائط ده خد 10 بديل الخشب. الواحد ب300 جنيه، يعني واخد بديل خشب ب3000 جنيه، و800 جنيه القطعة الخشب الشاسيه اللي معمولة، واخد لوح بديل الرخام. وهنحسبها دلوقتي مع بعض وهعرف حضرتك تكلفة كاملة بكام. تبدأ تقفل زي ما حضرتك شفت كده. وبعد كده في الجزء الأخير مش بيجي لوح كامل، ببدأ أقطع له الشريحة اللي هي تناسبه زي ما حضراتكم شايفين كده. وبعد كده ببدأ اخد مقاس اللوح بالظبط. وطبعا مهم جدا النجار يعمل المقاسات مظبوطة، بحيث لما الفن يجي يركب ما تتعبوش او يبقى فيها عالي واطي. الموضوع ده بيبقى مقرف جدا للفني، فياريت النجار يركز في النقطة ديت. اللوح دوت في حدود 800 جنيه، ده المصري، وفي ناس بتبيعه اقل من كده حسب المكان. بعد كده ببدأ اقطع الشريحة بتاعتي وراجع عليها. وهفتح بقى أماكن علب الكهرباء والجزء بتاع الشاشة زي ما حضراتكم شايفين، أو اللي بيتابعني قبل كده عارف الطريقة ديت. تبدأ تحط السيليكون، وعشان اخد المقاسات بقى بالظبط ببدأ أظبط من فوق زي ما حضراتكم شايفين. ولما اتأكد اليمين وشمال مظبوط تمام، هبدأ أكبس اللوح زي ما حضرتك شايف كده، بحيث اللي هو يطبع لي علب الكهرباء في الظهر، ولا اخد مقاسات ولا اتعب نفسي، واضمن اللي هي هتبقى مظبوطه. طب عشان اضمن اللي هي تبقى مظبوطه اعمل ايه؟ افتح العلبه اقل شويه، يعني وانت وشغال بالصاروخ زي ما حضرتك شايف افتح من جوه، ما تفتحش من بره السيليكون، افتح الداخلي زي ما حضرتك شايف كده. وما تفتحش بالعرض بالعرض، يعني تاخد بس تاتش خفيف، لكن ما تفتحش للاخر بالعرض عشان ما تعلمش في اللوح في الوش. فانت بتاخد سنة بس اللي هي ايه، تعدي صفيحة المنشار تكمل القطع. يعني زي ما حضرتك شايف كده انا بقطع الداخلي، ودي بتبقى اصغر شوية ودي الافضل. زي ما حضراتكم شايفين كده انا بقطع اقل، بحيث ان انا اقدر اتحكم بعد كده لو عايز اقطع بالصاروخ والكلام ده كله بيبقى سهل. لكن لو اللوح اتقطع جزء كبير الموضوع يبقى شكله بايخ جدا. وبقطع بقى بفرغها بصفيحة المنشار، مش بفرغها بالصاروخ عشان ما يعلمش في وش اللوح زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الشغل يعني بتشتغل على مهلك في الحاجات دي، لان هي كل شغلها قطعيات يعني.
زي ما حضرتك شايف كده ببدأ أراجع وأكد علب المفاتيح مظبوطة ولا لأ، وزي ما حضراتكم شايفين كده العلب يعني جت أماكنها ممتازة، والوش هيركب عليها تبقى 10/10. طبعا ببدأ بعد كده بقى أحط اللوح سيليكون بعد ما اتأكدت من المقاسات. اللوح ده ب800 والقطع الخشب ب800، والسيليكون بياخد سيليكون عظم في حدود 800 جنيه 8 علب. وبعد كده بقى التركيب طبعا من 1000 ل1500 حسب الفني، بس اللي بيعمله بإتقان شوية ده بيبقى أغلى من 1000 جنيه. طبعا انت مستكتر السعر ده مفيش مشكلة، هتشوف حد أقل. لو الناس مثلا شايفة اللي ده مبلغ، لا التركيب بياخد وقت، ما تبصش على الفيديو اللي أنا بعمله في 10 دقايق. لا الفيديو بياخد التقطيعات والكلام ده، ممكن عشان اخد مقاس شاشة ممكن اخد يعني ساعة عقبال ما اخد وراجع المقاس واقطع واظبط فيها، فالموضوع بياخد وقت. فانت دلوقتي عايز تعرف بقى تكلفة الحائط ده كله عقبال ما انا بظبط كده، وهقطع الشرايح اللي في الجنب عشان نعمل الجنب بردك. الجنب دوت الحاجات بتاعته في حدود 5400، والتركيب زي ما قلت لحضرتك من 1000 ل1500 حسب ايدي الفني واتقانه في الشغل. طبعا يعني عامل 6400 او 6900، دي هتفرق بقى في مصنعية الحائط، بس هو حاجاته من غير المصنعية عامل 5400. الخامات اللي قدامك دي كلها بالخشب بالكلام ده كله عامل 5400. ببدأ بقى أجيب ألوان أبيض، دي ألوان رسم أنا بشتغل بيها. ببدأ أقفل الفراغات اللي بتبقى في الزاوية عشان تدينا شكل، هتشوفه في الآخر شكل جميل. وببدأ أفنش الحائط كده. أنا قلت لك كل حاجة تقريبا وعرفتك، عشان الناس كانت بتسأل كتير قوي على موضوع الشاشة البارزة وكانت محتارة. انا وضحت لك في الفيديو ده كل حاجة، فانت ما تبخلش علينا بقى بلايك واعمل مشاركة للفيديو بحيث اللي غيرك برضك يستفاد لو هو ما عندوش معلومات عن قصة بديل الخشب وبديل الرخام. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو انت اول مرة تشوفنا. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله. هسيبكم بقى تستمتعوا بالحائط بعد ما تفنش.